بلاتي انا يلا تقدموا معنا واش المغرب غيولي 9 والعشاء غيولي 10 لا اوروبا يلا تقدم معنا زادوا حنا زادت عندنا حيت ولاو عندنا جوج مسؤولين زدنا اوروبا يلا تقدم معنا دابا علاش ما مازالين في السوايع ساعه دابا هما يلا زادوا ساعه تقدم كانوا ما دايريناش هما ملي زدنا حنا هما ما زادوهاش فهمتي علاش ما بديتش معايا ما خلينا التليفون تاخذ وتجيبها